مساكم اصدقاء، مرحبا بكم في ال after match، حلقة جديدة عاوتاني. الدور 13 من البطوله، وقيلا من شهر 11 قبل la CAN ما لعبنا شي جولة كامله. تلعبوا كاع les matchs à partir من نهار الجمعه، السبت والحد. لكن قبل كنتمنى لكم رمضان مبارك سعيد، تكونوا كدوزوه بخير. اليوم الخامس في رمضان الحمد لله، ولا اليوم الرابع. نتمنى تكونوا كدوزوا رمضان بصحة جيده، متقربين الله بالصلاة والدعاء وبصيام مقبول ان شاء الله. فهاد ال after match غندويو على la victoire ديال الماس نهار الجمعه، la défaite ديال مكناس وما ترتب عنها باقالة المدرب زكريا عبوب، الفوز الساحق ديال الوداد 5-0 contre اولمبيك تشيرا، التعادل مخيب الامل الجيش الملكي، وفوز الرجاء و polémique كبيرة على التحكيم. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله نبداو بمن نبداو بمكناس اللي لعبوا تما نهار الجمعه. مكناس اللي série des victoires صراحه، جابوا في خمسة les matchs الاخرين، ربحوا ثلاثه، تعادلوا جوج، تعادلوا مع الحسنيه وما عرفتش مع من تعادلوا، كنا ربحوا الرجاء، ربحوا اسفي. donc السي عزيز الدنيبي والمساعد ديالو كيديروا performance كبيرة مع بركة مع الكوديب، surtout في تيرانهم. adversaire صعيب تربحوا في تيرانو. وقال هذا العام الفرقة الوحيدة اللي ربحاتها à l'extérieur هي الوداد 3-0، ولكن الكوديم كتقدم ماتشات كبار، واخا مع الوداد راه كانت دايرة performance كبيره، ماتش كبير. اسفي من بعد النشوة ديال الانتصارات في Coupe d'Afrique، اربعة ديال les matchs victoire Coupe d'Afrique وتعادل مع اتحاد العاصمه، قلنا غيدخلوا اسفي ب mentalité شوية طالعه، ب l'esprit شوية طالع. الاقالة ديال المدرب من بعد الهزيمه، ما عرفتش واش الاقالة ناتجة عن الهزيمة ديال نهار الجمعه، واش كاين شي مشاكل بين المدرب والادارة التقنيه، سواء من الرئيس ولا المكتب المسير. كتعطيك بزاف ديال التساؤلات في راسك، واش كان المشكل déjà قبل؟ حيت اللي سمعت انا هو مشكل ما بين اللعابه والرئيس والادارة التقنيه، ما مخلصينش اللعابه، وعبوب دوا مع الادارة قال لهم خلصوا اللعابه، ولكن هما داروا ليه ضريبة الصابونه. وفي هاد اليومين هادي، سوا اليوم سوا غدا، غيسينوا مع المدرب الجديد ديالهم اللي غالبا هو اللي كان مدرب ديال الملعب التونسي. الكوديم بهاد ال victoire هذا كتلتحق بالكوكبه المراكز الاولى، 23 points في 13 ماتش. باقيين des matchs retard عند الرجاء، عند الماس، عند الوداد، عند بركان، عند الجيش، يقدروا يغيروا الترتيب. ولكن الى حد الساعة في ظل ما تلعبوش les matchs retard، الكوديم هي الثالثة ولا هي الرابعة في ال classement. ندوي على الفريق الثاني في المطارده اللي هو المغرب الفاسي. شحال هادي ما شفنا فاس في خماسي الصداره، وقع من ال saison ديال 2011 ولا 2010 اللي كاليفاتهم وقع، لا ما عرفتش، هي اللي كاليفاتهم وقع ال Coupe de la CAF والداوا. ولكن فاس بال plan de jeu ديالهم مع المدرب الجديد ديالهم، تيفرضوا عليك ال pressing haut، ما كيخلوكش تخرج كره على خاطرك، l'alignement في les lignes ديالهم، les passes vite ديالهم. كتحس باللعابه ديال الماس بحال الروبو شاد مانيطه، انت deux غتلعب deux، trois تلعب trois، داكشي programmé. بالجديده وال performance الكبيرة ديالو، 10 ديال البيوت في 11 ماتش، قريب يبقى غادي بهذا le rythme هذا يقرب انه يباطي ال record ديال البوساتي، وقال 26 بيوت في saison وحده. ما دارتش من امتى البوساتي؟ الثمانينات ولا السبعينات، ما دارتش من ديك les saisons. يقدر، وكان ديك الساعة 34 ماتش، هذا غير 30 ماتش. يقدر بن جديدة بهاد ال performance بهادي وبال qualité ديال les buts ديالو، راه ماشي ماركيش بيوت عاديين. راه غنرجعوا نشوفوا البيت الثاني ديال ولا البيت الاول ديال الماس، كيفاش ضرب tir de loin بال finition، بال cadrage، بال dosage، بكل شيء. غنرجعوا نشوفوا البيت. ولكن الماس غادا بواحد ال système، غادو كت assurer les résultats ديالها. امتى غيكون عندها ال match ال déclin ديالها؟ هو contre الوداد. ما عرفتش واش غيتلعب ورا التوقف الدولي ولا في التوقف الدولي. هذاك الماتش اللي غيحسم الماس بنسبة ديال واحد 80% الصراع حول البطوله. الا ربحات الوداد، الا ديباسات الوداد، سواء تعادل سواء ربحاتهم، الماس غتكون مع الكوكبه، وذاك الماتش ولا غيدير الفرق في البطولة كامله، حيت الا ربحات الوداد الماس غتعطي فرصة للرجاء، الرجاء اللي ربحات بركان، غيدخلوا هذيك النقاشات. لا هذا العام غيديروا بكري، الفرق كاملين موجدين، les recrutements واقفين صحاح، غنسمعوا بكري ديك النقاش ديال حنا لا ربحنا هادو. الحسابات غتبدا بكري هذا العام، الدورة 16 17، وغيبقاو ديما يحسموهم les matchs clés، les face à face بين الرجاء، وداد، بركان، الجيش، الكوديم، فاس، هما اللي غيحسموا les matchs. الماتش الثالث عندنا بين الجيش والتوارقه. احكم على يعقوب المنصور. يعقوب المنصور كدير الاداء، ولكن النتيجة ماشي في صالحهم. ولكن يصبروا على المدرب. المدرب عنده plan de jeu مزيان، كيعرف يوظف اللعابه ديالو، تيدير la bonne étude l'adversaire، ولكن كتنقصوا الخبرة ديال اللعابه. اللعابه ما عندهمش خبره في première بطوله، راه عادي، فهمتي، هذا عادي. ولكن كان شي يعقوب المنصور قادر ان تخرج من الكوكبه ديال اخر ترتيب. انا كنرشح يعقوب المنصور تخرج من الكوكبه. التواركه ولا فار، الديربي ديال الرباط، من بعد لغط كبير على الحضور الجماهيري اللي عطاهم غير 900 billet وما دخلوش الجمهور ديال الالترا عسكري ولا ال Black Army، تحية لهم. مزيان المقاطعه. كيف يعقل انك انت باغي تروج البطولة الوطنيه، باغي ترد اقوى بطوله في افريقيا، وانت ما مخليش الجمهور يدخل؟ ال terrain زوين، les gradins زوينين، 22,000، ولكن حتى واحد ما دخل. راه شفنا غير الناس passionnés هما اللي دخلوا، ولكن ك groupe supporters اللي غيعطيك l'ambiance في ال terrain راه ما دخلوش. les FAR جايين بواحد ال série de victoires، جوج ديال les victoires contre شبيبة القبيل ويانغ افريكانز في ال Champions League، تعادل مع الاهلي بمثابة الانتصار في ستاد القاهره. قلنا les FAR غتجي البطولة ال niveau مختلف، Champions League niveau عالي ماشي بحال البطوله، غتجي ت appliquer ال plan de jeu ديالك، غتدخل غتسيطر كيما دارت الوداد. ولكن les FAR ما فهمناش واش طاري مشكل بين اللعابه و staff technique، حيت الا كان طاري مشكل بين اللعابه و staff technique والله لا شتا شي اداء، غيبقاو ديما يترخوا، غنماركي ولكن غنبقى ديما نهز رجلي، ما ندخلش في les duels، ما نكونش puissant. هادشي اللي بان لي في les FAR. وحتى ال sortie de but، sortie de but ديال تاكناوتي مع الباش عليها القيل والقال، فهمتي؟ فاش خرج التاكناوتي ما كومونيكاش مع الباش، طاحت قدام الدحماني ماركاها. والتوارقه ما بغاش تربح هاد العام هذا. التوارقه كتجيبها في التعادلات، وما شحال وصلوا من التعادل دابا، شي 8 ديال التعادلات في 13 ماتش، ما فهمتش. ولكن زارت الانذار عند les FAR في البطولة صراحه، ما كاين الاداء في ال Champions League ما كينعكسش عليها في البطوله، surtout في هذا الماتش هذا اللي كانت plus ou moins قدرت ت assurer 3 points contre adversaire اللي بين قوسين راعيين. ندوزو دابا على الحصة الكبيره، حصة الاسد، 5-0 ديال الواك contre اولمبيك تشيرا. اولمبيك تشيرا جاي من الربح contre طنجه في طنجه، adversaire ما ساهلش. سميت المدرب ديالو عبد الرحيم السعيدي، مدرب من المدربين الشباب في البطوله، عنده واحد ال vedette اللي هو بن عدي، capitaine d'équipe، contre adversaire اللي فهمتي اقل ما يقال عنه اقوى adversaire عام في البطوله، سواء في ال formation سواء في l'équipe كامله. شحال عند الوداد؟ 33 لاعب، راه ثلاثة الفرق عند الوداد وتلعب معاك بطوله، فهمتي، تلعب معاك اثنين، الاربعاء، السبت، الحد، تلعب معاك يوميا الوداد. ما غيتشكاوش من اللعابه العياء، ما يتشكاوش، هو غير تختلف la qualité ديال اللاعب بين اللاعب، ولكن ك effectif الوداد العام هذا puissant على نقولوا عامين اللي داز، ما نقارنوش ب 22، حيت 22 بدات ال Champions League. بن هاشم ماشي غنعطيه الاجمال 100%، ولكن تحسب له النتيجة هذه. عرف يوظف اللعابه ب l'ADN ديال الوداد. l'ADN ديال الوداد هي l'attaque rapide، ما كاينش تدور كره، شدها عطاها les ailes، tir de loin، les centres، هذه هي الوداد. الوداد ديما كتكون puissant في les ailes ديالها، سواء السبعة سواء ال11، وعندهم attaquant de pointe اللي كيماركي. ال milieu خصك القتاله في ال milieu، راه شفنا سعيد النقاش، جبران والداودي، ولا رجعنا شحال هادي راه كان عندك فتاح وكان عندك المنقاري. ديما الوداد l'ADN ديالها خصك ال milieu terrain 6 و 8 القتاله، 7 و 11 طيارات كيعرفوا les centres و tir de loin. راه الوداد مع الهجهوج 2015 كان عنده ال tir de loin. الوداد في 2017 Champions League عندك الحداد والبن شرقي وناجم، وال milieu كنا فيه السعيدي والنقاش والكارتي. هاد العام هذا كتبان لي الوداد رجعت l'ADN ديالها، وفي كي رجع الفرقة l'ADN ديالها ديما شوف الا رجعتي l'ADN d'équipe تسنى les résultats. الرجاء غنجيو ندويو عليها، علاش الرجاء ما كتبانش ب le même niveau مع زيمباوار ومع الشابي والسلامي، وانت راجع قبل مع اوسكار وقبل ومع روما ومع هذاك اللي قبل، ما كتلعبش ب l'ADN. l'ADN ديال الرجاء تيكي تاكا، البالون في الارض، ما كتلعبش بزاف على les excentrés، تكون عندها لعابه techniquement مزيانين. حتى l'attaquant de pointe ما يكونش عند الرجاء مزيان، راه واخا تقول لي l'attaquant de pointe ولا شي ماركي الرجاء، لا، الرجاء عندها الكره الشامله، كلشي تيماركي، كلشي تيوصل. ونرجعوا للوداد وغنشوفوا البيت ديال الصبار، هو اللي عجبني بزاف، غير دايرين collab مع البطوله، على الله ما يضربوناش في copyright. البيت ديال الصبار، tir de loin، البيت، شوف البيوت ديال الانجليز. Tir enveloppé حطها في 90، حتى ال terrain كيعاونك. ال buteur كيبغيو ال terrain الكبار، المساحات، عينك انت كتمتع، اللاعب هو كيتمتع. الوداد صعيب شي واحد يباطي هذا العام هذا، والله حتى صعيب. Zéro défaite في هذا العام هذا في البطوله. الوداد ما خسروش في البطوله، راه واقع عرفتي من امتى؟ راه مع مكونه ما خسروش، واخر victoire الوداد ب5 كانت مع مكونه، 5-1 مع المحمدية العام اللي فات. Performance كبيرة للوداد. اللي عجبني ال arrière gauche خالي، الحمد لله تهنينا من بوشتا، الحمد لله. بوشتا سير اخويا كمل ال saison، سير اخويا تنقلب لك شي contrat في ليبيا، شي لك السعوديه، شي الباطن ولا شي، سير الله يعاون. الراجا، ارى لي الراجا 2-0، الراجا contre طنجة و polémique كبيرة على التحكيم. Quel que soit الحمراء ديال طنجة، quel que soit ال pénalty ديال الراجا، راه فهمتي ما له ما عليه. راه الماتش هذا كله polémique. الحكم تا هو الحكم غيتأذى شويه، يقدر يكون فيه توقيفات، يقدر الا مشات اللجنة التحكيميه بقيادة السي رضوان جيد بمساعدة السي بن القشور اللي هو رئيس العصبة الاحترافيه، داروا شي اجتماع نظرا لهذا الماتش هذا، يقدر يكون فيه شي توقيفات لهذا الحكم. فاضلو اللي غيتحسب لي في هذا الماتش هذا هو زعم ودخل لك لاعب ديال U17، U18، U19، ايغيز يحيى ايغيز اللي ماركا بيت ما نقولوش خيالي، ولكن كتبي لك la technicité ديال اللاعب، joueur technicien مزيان، كيفاش sang-froid قدام poteau طيح الجول الوعد وضرب فوق منه بيشنات. 2-0 الرجاء تخليها في المنافسة على المراكز الاولى، تخليهم في poursuite. عاد قلت لكم عام ما ساهلش، الرجاء مزيان مزيان تربح هاد les matchs هما اللي كيربحوك الثقة في النفس، هما هاد les matchs هذيك تربحهم. الى الرجاء ربحات بركان نهار الاربعاء، الرجاء غيكون والله هذاك الماتش اللي غيدخل الرجاء في المنافسه، اقسم بالله هو ماتش بركان. الى ربحات الرجاء بركان، المنافسة الرجاء غتدخل لها 100%. ما كاينش ان الرجاء دابا عيانه، ولكن خاص match référence، راه ما كاينش. كاع les matchs ديال الرجاء دابا اللي دوزات ما كاينش match référence. والى ربحات بركان في بركان، واخا ما يكونش الاداء، المهم هو ربح. راه زيمباور ما كانش كيدير الاداء plus ou moins في 15 الدورة الاولى، ما كانش الاداء وكي ما كانش كيخسر. الا الرجاء ربحات بركان ولا تعادلت مع، لا خصها تربح. الا ربحات الرجاء بركان في بركان، واخا الماتش صعيب غيكون زنيتي البلباله، الرجاء غتدخل في la suite ديال البطولة وغتصارع حتى هي الوداد والماس. نشوفوا دابا الترتيب، لا البيوتا، بغينا الترتيب والترتيب، الله يكثر خيركم. ناري الترتيب مشى، الترتيب ها هو. عندنا الوداد ب9 ديال les matchs 23 points، الماس 11 ديال les matchs 23، الرجاء 12 ماتش حتى هي pareil، مكناس اللي لعبت 13 ماتش ديالها pareil حتى هي، الايسفار 9 ديال les matchs 19 points ب 4 ديال les matchs retard، بركان 8 ماتش ب 5 ديال les matchs retard 17 نقطة. صراع في مقدمة الترتيب، 6 ديال الفراقي. في حالة ما الى دارت ال mise à jour ولعبت بركان 13 ماتش، les FAR 13 ماتش، الرجاء ماس الوقت 13 ماتش، تما غادي نحكموا على les 5 premiers. ولكن في ظل هاد les retards اللي باقيين غنحسبوا هاد les 6 premiers. هاد بركان تي ربحات الفتح بنقص عددي وكنعرفوا يربحوا. ندوزو دابا اسفل الترتيب، les 5 dernières places. اسفي 5 points اللي جراو على زكريا عبوب، ما فهمناش علاش. يعقوب المنصور 7 points لعب 12 ماتش. توارقه 8 الماتش 8 نقاط 8 تعادلات، توارقه ما كتربحش، ما باغيش تربح. الفتح 9 ديال les points ب 12 ماتش، عندهم تما match retard واقيلا مع الوداد ولا ما عرفت شكون. المهم الفرق ديال الرباط، الفتح، توارقه، يعقوب المنصور خط احمر. ولكن كنظن مع استمرارية المباريات كنظن ان التوارقه ويعقوب المنصور قادرين يخرجوا من هذه الزوبعه. اللي يقدر يطيح عندك طنجه الا ما زيروش راسهم، واخا عندهم 12 points، ولكن كتبين لك ان ما كاينش الامور زوينة داخل الملعب، داخل الكتيبة ديال طنجه. الزمامره كذلك يقدر تطيح، الزمامره كانوا تعادلوا مع الكوكب. نشوفوا دابا البيوت، بمن نبداو؟ نبداو بن جديدة ديال نهار الجمعه. عطاونا، عاودوا لنا البيت، عاودوا لنا البيت. بن جديدة شوق شدها هنايا، راه هو راه هنا اللقطة راه ناقصه، راه هز راسو ما عرف كيرجعش هادشي، راه هز راسو نيش عليها، الجول كان خارج. شوف تبارك الله، شوف ما شوف la faute ديال الجول ديال المدافعين ما داروش ال marquage، ال puissance ديال بن جديده، كلشي مخلط في هذا البيت هذا. بيت زوين صراحه. بن جديدة ديما معودنا، بن جديدة العام هذا عودنا على البيوت الملاح. البيت ديال الصبار، فاكا عطاها ليه الصبار، هز راسو، زيد. شوف شوف شوف، عندك l'espace، ما كيديروش ال marquage. هذا هو ال défaut ديال الكره المغربيه، هو هذا، ما كيديروش ال marquage، كيخلوا l'espace. استغلاتو الوداد، tir de loin في 90 وتجيب 700 جول، ما يحبش هاد الكره هادي حيت غادا cadrée، puissant، فهمتي؟ كاع le bon moment، la bonne place، la bonne كلشي، كلشي مقاد في هاد ال frappe هادي، ما الجول ما عندهم يدير. لا البيت ديال يعقوب المنص ديال التواري contre les FAR، la mauvaise communication ما بين، la mauvaise étude بعدا ديال تشاكناوتي، ما قراش la balle مزيان، la communication بين تشاكناوتي، شوف فين خارج، شوف تشاكناوتي والباش اللي غيكون هنا، ما دواش معاه، شوف ما دواش ما دواش ما دواش، شوف شوف علاش خارج، علاش طاح، راه كان غيتبلي، كان غيتهرس هو، راه تبليصه، استغل الدحماني، ها هو راه بقى طايح. اخر حاجه، البيت ديال يحيى ايكيز، تبارك الله تبارك الله، الراجل عندهم واحد الكريستال جايه، اخليها على الله وصافي، الله لا خليها على الله. داها زكريا الكياني، كان شوف زكريا الكياني دار bon match، الكره الوحيدة اللي غلط فيها هي هادي، هي دي شماركات وقال لها ديال البيت. شوف شوف كيطيح الواحد، شوف شوف باش عارف اللعاب sang-froid، sang-froid صاحبي، راه قدام poteau اللعاب كيتزرع. شوف هو تبارك الله طيحوا على خاطرو، pièce nette، اللهم بارك. الدراري تهلاو لي فريوسكم، 16 دقيقة حي.